سلام البنات، اليوم جبت لكم جزء من مشترياتي لجهاز العروسة. كاين حاجات ضرورية لازم تسمعوهم قبل ما تبداو تشرو. الحاجة الاولى البنات، لهنايا ديت في ميامي، هي شغل جاية fond de robe mais هي ميامي، جايين عراض. Bon، في les couleurs كنت ديت هادي في ال rose clair وديت في ال vert même clair. الوان صيفية البنات، بزاف هايلين. موديل كوري صيفي même هو. شوفوا البنات، ننصحكم حاجة، بما اني راني نوري لكم انتم راكم تشوفوا، انا ننصحكم. المهم ماشي obligé تدي حاجة رخيصة وماشي شابه. هادو والله البنات ال prix تاعهم يدير 80 الوحده، 80 برك. القماش تاعهم جاي قطن normalement، j'espère يكون يبان لكم de qualité. الحاجة اللي عجبتني لقيتهم بزاف بزاف باردين، pourtant انا ما شريتهمش من الحانوت، juste كومونديتهم، قلت على الزهر بالك يصدقوا بالك non. سما البنات، الفكرة اللي حبيت نوصلها لكم، العبرة ماشي بال quantité، non، العبرة بال qualité. كي تشرو حاجة de qualité، كي تغسليها خطره زوج ثلاثة ما غاديش تحول، عكس كيما تشري مثلا بيجاما ولا تشري عفسه 50 وكشغل القماش تاعها راه déjà هي جديدة والقماش تاعها ماشي ملاح. سما كي تغسليها تلبسيها زوج خطرات وتقيسيها. سما حنوناتي، كي تشرو اشرو حاجة تدوم لكم، ماشي حاجة نلبسها خطرتين وكاع ومن بعد تقعد مقيوسه. والحاجة الثانية، كي تشرو اشرو حسب الذوق تاعكم، ماشي كيما ما تبعوش les tendances بزاف. ما تلقاو مثلا تلقاو وحده يشرو مثلا هذوك البيجامات، واحد الوقت كانوا هذوك تاع الكرازات وكاع. كاين اللي ما يعجبهاش هذا style، مثلا انا ما يعجبنيش، مثلا انا ما يعجبنيش هذا style، ماشي obligé نشريه، فهمتوني؟ يعني كي تشرو اشرو حسب الذوق تاعكم. بالنسبة للبيجامات البنات، اول حاجة يليق تدو ثلاث معايير. الحاجة الاولى حساب الفصل اللي راكي رايحة فيه، اذا كنتي رايحة في الشتاء تكثري تاع المشتى، واذا في الصيف باينة تاع الصيف. الحاجة الثانية حساب وين راكي رايحة، est-ce que رايحة لدار عائلة ولا رايحة تسكني وحدك. اللي رايحة تسكن وحدها هذيك دبر راسها، ما نحكوش عليها، تدي واش حبت. بصح اللي في العائلة البنات، ننصحكم تدو العبايات بزاف parce que هما اللي غادي تحتاجوهم، c'est normal غادي تحتاجي عبايات بزاف. حاجة واحدة اخرى اللي هي على هادو زوج حاجات obligé تركزوا عليهم، اللي هما les couleurs و les modèles. شوفوا البنات، بالنسبة les couleurs، ماشي انا ما غاديش نقول لكم كثروا les couleurs، non، les couleurs لازم تكونوا هكا intelligents. Les couleurs تدو حساب البشرة تاعك. دوك وحده مثلا brunette ولا وحده سمراء ما غاديش تدي des couleurs فاتحين parce que هكا يزيدوا يغمقوها اكثر، ماشي كيما اللي تكون blonde parce que يجوها بزاف les couleurs. تسمى اللي تكون سمراء تدي les couleurs حساب البشرة تاعها. هذه حاجة. حاجة زوجه، كي تدو نوعوا في البيجامات، ما تدوش غير مثلا تدي مثلا كاين اللي تبغي style تاع les fleurs ولا تبغي هادوك بيجامات cute، تدخلها غير بيجامات cute، non، دي بيجامات cute كيما تحبي حساب الذوق تاعك، ودي بيجامات هكا يكونوا simples تلبسيهم مثلا قدام الناس تلبسيهم، فهمتوني البنات؟ بالنسبة للبنات، ال côté تاع لانجري، دوك انا البنات قسمت لكم، pardon، la vidéo على شحال من فكرة. بالنسبة les lingeries، je préfère تدو les fonds de robe بزاف parce que اول حاجة جايين مريحين وخفاف، الحاجة الزوجة يصنعوا la taille بزاف، voilà. سما غادي هكا عندكم زوج حاجات. Bon، انا je préfère تدو les fonds de robe بزاف parce que رخاص، خير من اللي تدو هادوك les lingeries تاع الساتان و les lingeries تاع العقاش وكاع، parce que هادوك ما غاديش ترقدوا فيهم البنات، فهمتوني؟ سما في الصيف تحتاجوا بزاف les fonds de robe، voilà. سما ننصحكم تكثروا les fonds de robe اكثر من les lingeries الاخرين تاع الساتان والعقاش. L'essentiel البنات، لهنا تكون خلاص la vidéo. اذا حبيتوا ندير لكم قائمة على الجهاز ونزيد ندير لكم افكار على المشتريات، قولوا لي في les commentaires. ان شاء الله تدعموني البنات. سلام.